Bonjour les amis. Les amis, بغيت نبارطاجي معكم لو سوان اللي غادي ندير انا اليوم، لو سوان دو فيزاج اللي كيصلح بيان سور للبنات والدراري. هاد لو سوان دو فيزاج سميتو ميكرو ديرمابرازيون. هاد لو سوان كيصلح لمن بلوس للناس اللي عندهم لابو غراس او لا لابو اللي كيحسوا بها مزموته، اولا الناس اللي كيكونوا لابو ديالهم شحال هذا ما داروا حتى شي سوان دو فيزاج، اولا عندهم الحبوب، يعني الناس اللي عندهم لاكني وكيبغيو ان سوان دو فيزاج، الناس اللي عندهم ليكسيد سيبوم اللي عندهم الوجه ديالهم فيه الافرازات ديال الزيوت طالعه، فهما اكثر ناس كيناسبهم هاد لي سوان دو فيزاج اللي غنديرو عندي في الصالون. غنوري لكم ايتاب باغ ايتاب ان سوان مانيفيك بيان سور من المره الاولى، يعني من اول مره كديروه كتحسوا بلا بريونس بلا ديفيرونس في لا كاليتي ديال لابو. بالنسبه لبعض البنات كيتواصلوا معايا في الخاص كيقولوا لي ميمي راه صافي لونطون كنديروا مثلا واحد لاغام ديال لي برودوي اللي هي مزيانه زينه ولكن حنا ما عطاتنا حتى شي نتيجه، اولا البنات كيقول لي وجهي راه كندير ليه وصفات طبيعيه كندير ليه اللي درت ليه راه ما كتبانش فيه. علاش؟ لانه البشره ديالنا مع التلوث ومع الافرازات ديالنا ديال الجسم ديالنا ومع بزاف ديال العوامل اللي داخليه وخارجيه، لابو كتكون مديوره عليها بحال واحد الطبقه. هاد الطبقه هي اللي غادي نحيدوها بهاد السوان اللي هي لا ميكرو ديرمابرازيون، اللي هي واحد الراس. غادي تشوفوا معايا كيفاش كينقي لكم الوجه ديالكم وكيعري لكم داك لا بوليسيون وداك الصهد وداك الشيء الخايب اللي كيكون في الوجه. اي فريمون هاد الوقت هادي هي ديالو. لي تيت هما هادو كنخدموا لا ميكرو ديرمابرازيون ديامون. شنو كدير لينا؟ كتقشر لينا الطبقه الخارجيه، يعني تقشير خفيف وامن وكيدار في الصهد. او كونطرير دابا هي ديالو هاد الوقيته ديال لي سوان اكسفوليون، يعني ديال ما عرفتش كيفاش نقول لكم بالعربيه، ديال العلاجات المزيله للطبقات الخارجيه. علاش؟ لانه عندنا الصهد، عندنا الزمت، عندنا العرق، عندنا لا بوليسيون كتزاد، الاكسجين ما كيكونش كيدور فينا مزيان لانه الصهد. فهذا هو لو سوان ديال هاد لا سيزون. الميكرو ديرمابرازيون كيف قلت لكم كيناسب اكثر الناس اللي عندهم لابو غراس، اللي عندهم الحبوب، اللي عندهم يعني المدخنين والمدخنات. ضروري ما ديروه في هاد لا سيزون هادي. لوطخ سوان اللي كاين عندنا في الصالون اللي هو الايدغا فاسيال، هذا كيناسب حاليا اكثر الناس اللي عندهم لابو سيش، يعني الناس اللي عندهم البشره ديالهم فيها لي بوين نوار وهي في الاساس ديالها ناشفه. كيف شفتوا هما لي برودوي باش غادي نخدموا انا اليوم، ما عليكم اش ديالهم مع كلشي، غير انا غادي نزيد ان بلس في لو سوان اللي هو هاد لي زامبول كنزيدهم انا ديما. علاش؟ حيت سي ان ليفتينغ اللي كيجمع لينا الوجه، يعني كيجمع الناس اللي عندهم لابو مطرهله، اولا البنات اللي عندهم لي بور بزاف، اولا اللي ما عندها والو بغات غير تجمع الوجيه ديالها وتحس به انه منتعش ومجموع. تبعوا معايا لي زيتاب حتى الاخر باش تشوفوا السوان شحال واعر والريزولطا ديالو شحال زوين. وكيدير 450 درهم، انا دايره فيه بروموسيون، نورمالمون كيدير 600. فالميكرو ديرمابرازيون غادي تبقى لكم ب 450، والايدغا فاسيال بيان سور اللي هو لي سوان بازيك باش نحيدوا لي بوين نوار وكلشي بلا ماشين كيبقى لكم ب 350. هذا سي ان ليفتينغ اللي كيجمع لينا الوجه، يعني كيجمع الناس اللي عندهم لابو مطرهله، اولا البنات اللي عندهم لي بور بزاف، اولا اللي ما عندها والو بغات غير تجمع الوجيه ديالها وتحس به انه منتعش ومجموع. تبعوا معايا لي زيتاب حتى الاخر باش تشوفوا السوان شحال واعر والريزولطا ديالو شحال زوين. وكيدير 450 درهم، انا دايره فيه بروموسيون، نورمالمون كيدير 600. فالميكرو ديرمابرازيون غادي تبقى لكم ب 450، والايدغا فاسيال بيان سور اللي هو لي سوان بازيك باش نحيدوا لي بوين نوار وكلشي بلا ماشين كيبقى لكم ب 350. اول حاجه غادي نبداو بها اون نيتوا لابو، يعني كننظفوا لابو ديالنا. هذا ايناس نيتوايون اش من نوع؟ لا ديال يعني شنو كيدير؟ هذا لا فيتامين سي. مزيان. اول حاجه غادي نديرو ان نيتوايون على فيتامين سي. دابا هي غندوزو للخطوه الثانيه اللي هي اون كريم سبيسيال اكسفولياسيون. كيفاش سبيسيال اكسفولياسيون؟ يعني واحد لا كريم اللي غادي تسهل علينا
العمليه اللي غادي تخدم بها هاد لاطيت في ازاله ديك الطبقه الخارجيه اللي كتكون متقله لينا على وجهنا، او اللي ما كتخليش لي كريم نستافدوا منهم، ولا اللي كنحسوا بوجهنا مزموتين. فهاد لاطيت هذا هو الدور ديالها مع لا كريم اللي كتناسبها. هنا كنبداو كنحسوا بلاسبيراسيون من واحد النوع اخر، ماشي بحال ديال الادغا فاسيال، لا هنا كنحسوا بخدمه اخرى. ما كنحسوش يعني بالدرام، بالعكس. يعني كيف كتشوفوا هنايا سي اون اكسفولياسيون ميكانيك، يعني ميكانيكيه تخدمها باليد. ما عرفتش واش غيبان لكم في الكاميرا ولا لا، مي انا ملي كنقيس هنا راه كنحس بحال الوسيخات طالعين. وهذا لو سوان كيكون يعني اون فوا باغ موا، مره في الشهر. مهم جدا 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 في هذا الوقت هذا، ضروري. لاطيت تاني باش كنديرو اون تيت صغيره اللي كتعاود تدخل لينا لهاد البلايصات اللي في النيف لتحت لي لافغ، باش الوجه كامل كيتنقى بنفس الطريقه. هذا غير النيف، لانه لاطيت ديما تيكون في هذا البابي هذا اللي كيتبدل باش كيبان لكم الفرق. شوفوا شنو خرج، شفتوا لا بوليسيون، شفتوا داكشي اللي كيكون زامت لكم وجهكم واللي كيبان الوجه بحال الزرق واخا ما عرفت شنو كديري، راه هو هادشي. دابا هاد ليطاب الاولى هي الاولانيه دازت ناشفه، فقط خدمنا بلا كريم ولا طيط الاخرى. دابا عاد غندوزو ليدغاتاسيون، لانه لابو حطيناها ليكسفولياسيون، حيدنا ديك الطبقه باش لابو يعني ترجع ليها الحيويه ديالها. دابا غندخلو في ليكلا. دابا غيبدا تعطى ليك لابو. اول حاجه كنديرو شنو هي؟ كنعطيوها الماء فيه الاكسجين باش بغيت كنسالي ليا هاد الهضره. هاد ليطاب هادي اللي كتشوفوا كنعاودو لاسبيراسيون ديال توسكي بوان نوار، توسكي شي حاجه غارقه في المسامات، هادي نضيف المسام او ميم طون كنت لكم ليدغاتاسيون. قلت لكم لو سوان كلها حتى حاجه ما كضر فيه، او كونطخ هي غير لاكسون. وهاد لاطيت هادي بالضبط ملي كتعطي ليدغاتاسيون كتبدا في لاسبيراسيون ديال لي بوان نوار وهادشي كتنظف المسام او ميم طون كتعاونهم باش يتنظفوا ويتنقاو ويبقاو مسدودين ولا يبقاو في الحجم ديالهم. يعني الكونتخير ديال فاش كنبقاو كنمعسوهم وكنخرجوهم هكا، فحنا كنكونو كنضرو الوجه وكنضرو لابو وكنوسعو لي بور. وهاد لاطيت اوسي محفز للكولاجين، داكشي علاش ديما من بعد لو سوان كيعطينا واحد ليكلا خطير كيبان لينا في الوجه. وأمر طون كيف قلت لكم ملي كتكوني في الدار كديري شي تريتمون، كديري شي حاجه كيف ما كانت، سواء عندك لي طاج ولا عندك لاكني ولا عندك لي بور، ملي كتكوني كديري لو سون فوقيتو ولا حتى طريقو هكا كيولي داك لو تريت كي غادي يعطيك الريزولتا على 3 موا، فهو كيعطيك على 1 موا وكيعطيك ان ريزولتا اللي هو مدوبل. هذه هي الفائده ديال لي سون. ولا كانت عندك لابو ما فيها حتى شي حاجه كنتي كتحافظي على ليكرا ديال وجهك، كتحافظي على النضاره وعلى الشباب ديال البشره ديالك.